الفراخ البروستد على قناة بيتو شكلها خطير جدا جدا. بخطوات بسيطة هنوصل للشكل التحفة ده والقرمشة الجميلة كده والكفر المتماسك والسوى المظبوط. يلا بينا على الوصف. مساء الفل عليكم واهلا بيكم في قناه بيتو تشانل. معاكم داليا. هنعمل النهارده وصفه جميله جدا. هنعمل دبابيس الفراخ بروستد بطريقه حلوه قوي قوي ومقرمشه وطعمها جميل. معايا كده زي ما انتم شايفين ادي الدبابيس. هنبتدي نعمل محلول النقع بتاعها، ودي اول خطوة مهمة جدا. هحط حوالي لتر مية من الحنفية. حط بقى المنكهات بتاعتي، شوية حبهان مطحون او لو عندك حبوب مفيش مشكلة، شوية ورق لورا، طرنشات ليمون. طبعا المحلول ده مهم جدا جدا. هحط ربع كوباية سكر وربع كوباية خل ابيض، وكمان هحط ربع كوباية ملح وشوية قرفة مطحونة، او لو عندك عود قرفة حطيه. تمام كده. ودي الربع كوباية ملح. طبعا ممكن بدل الدبابيس نعمل وراك كاملة مفيش مشكلة، ممكن نعمل فرخة كاملة ونقطعها زي ما انت حابة مفيش مشكلة. تمام. هبتدي بقى اجيب الدبابيس عندي، طبعا هي بالعظم مش مخلية. هبتدي ان انا افتحها كده بالسكينة فتحات عميقة، عشان ده يساعد ان هي اولا ما يبقاش فيه اي ريحة زفارة مع المعطرات اللي احنا حاطينها دي والنقع. ثانيا هتساعد في عملية السوى لاني مش هسلقها. هبتدي بقى انقعها كده مش اقل من ساعتين. تمام. هغطيها بستريتش واحطها في التلاجة ساعتين بعد ما حطيت الكمية كلها كده، ونرجع نشوف هنعمل ايه. تمام. ادي بعد ما سبتها في التلاجة. طبعا زي ما قلت لك سيبيها ساعتين، ممكن تسيبيها اكتر من كده مفيش مشكلة. الهدف من الخطوة دي ان هي تنضف وميبقاش فيها ريحة زفارة، وان هي تساعد في عملية السوى. خلاص كده انا غسلتها وشطفتها وصفتها حلوة قوي. هبتدي بقى اعمل التتبيلة بتاعتي. نجيب بقى بولة كده هحط فيها ربع كوباية لبن حليب، وهبتدي احط فيها كمان بقية التوابل. هحط كمان صويا صوص حوالي معلقتين كبار صويا صوص بتدي طعم حلو قوي. وهحط معلقة صغيرة بابريكا، وكمان معلقة صغيرة فلفل اسمر او ابيض لو عندك، ومعلقة صغيرة ملح. كل دي معالق صغيرة. وهحط حوالي ربع معلقة جنزبيل مطحون، وبرضو ربع معلقة حبهان مطحون. وحطيت معلقة صغيرة توم باودر ومعلقة صغيرة بصل باودر. تمام. هي دي التتبيلة بتاعتي. هبتدي بقى اقلب التتبيلة بتاعتي دي. طبعا لو انت هتعملي كميات هتضاعفي زي ما قلت لك التتبيله دي. التتبيله دي بقى عاوزين نقعد فيها الدبابيس اطول وقت ممكن، يعني مش اقل برضو من ساعتين 3. لو ينفع تعمليها قبليها بيوم يبقى هايل قوي. تحطيها في التلاجة بعد ما تنقعيها كده وتقلبيها. غطيها بستريتش وحطيها في التلاجة قبل ما تسويها بيوم يبقى احلى. بيخلي التتبيله تدخل في قلب الدبابيس تديها طعم، غير ان هي برضو بتساعد في عمليه السوى بتاعها. تمام. لان احنا عاوزينها تبقى مستويه والعظم حلو مفيش دم مفيش اي حاجه. انا بقى كده خلاص قلبتها، اغطيها بالاسترتش واحطها في التلاجة، ونرجع نعمل بقى الكفر الخارجي بتاعها. هجيب بقى طبق احط فيه حوالي نص كوبايه دقيق، احط فيه شويه جنزبيل، شويه ملح، شويه فلفل اسمر، وشوية توم باودر، وشوية حبهان مطحون. اوكي. من كل حاجة ربع معلقة ما عدا الحبهان والجنزبيل حطيت حبة صغيرين. وخلاص كده قلبتهم وهركن على جنب. هبتدي بقى اعمل كفر تاني معايا. هجيب بقى بيضة كده وافقشها في بولة تانية، واحط ربع كوباية لبن حليب، وابتدي ان انا افكك كده البيضة. وبعد كده هحط نص كوباية دقيق واقلب كويس جدا، اخلط المكونات دي مع بعض. ده هيبقى كفر سائل. اوكي. بعد ما قلبت كده تمام هبتدي بقى اهو شايفين
هبتدي بقى انزل بميه، هنزل بحوالي بص هفكك حبه حبه. انا معايا كده حوالي ربع كوبايه ميه، هبتدي بقى افكك انزل في الخليط ده شويه بشويه واقلب لحد ما اخلي الايه السائل يبقى خفيف مش تقيل قوي، يعني ولا تقيل قوي ولا خفيف قوي. اهو زي ما انتم شايفينه كده، هقرب لكم الكاميرا اهو. هو كده خد ربع كوبايه حليب وربع كوبايه ميه، ممكن نخليه كله حليب وممكن نخليه كله ميه زي ما تحب. اوكي، ادي كده الكفر التاني بتاعي. بعد كده هجيب بولة تانية واحط فيها كوباية دقيق، وهضيف عليها مكونين اتنين بس. هضيف معلقة صغيرة بيكنج باودر وربع معلقة صغيرة كربوناتو او بيكنج صودا. اوكي، يبقى انا كده عندي 3 مكونات زي ما انتم شايفين، او 3 كفرات اللي انا هستخدمها. وادي الدبابيس بتاعتي طلعتها من التلاجة بعد ما سبتها ليلة. هبتدي بقى ان انا احط بقى بالترتيب كده الدبابيس بتاعتي، او الكفر اللي هو الدقيق اللي متبل بالتوابل. احط الاول الدبوس فيه، تمام. بعد ما اخليه كده اتغلف ابتدي انزله في الكفر اللي فيه اللبن والبيض والدقيق السائل. وبعد كده انزل في الكفر الثالث اللي هو الدقيق بالبيكنج باودر بالبيكنج صودا او الكربونات. ابتدي ان انا اغلفه حلو قوي واضغط كده، تمام. لو في اي حتة لقيتها مش متغلفة ابتدي انزل تاني واغلفها كويس قوي. وبعد كده هبتدي بقى اقوم منفضة اخبط بس القطعة الدبوس كده، اخبطها في البولة او العلبة اللي انا بعمل فيها الكفر. اخبطها بس كده هتديني هي الشكل الكرمشة او النعكشة بتاعة البروستد. تمام، هركنها بقى واروح على البوتاجاز لان انا عاوزه اغلف الدبابيس وانزل على طول في الزيت. طبعا زيت غزير ويكون سخن كويس قوي، وعلى نار عاليه ابتدي انزل بالدبابيس في الاول زي ما انتم شايفين كده. هعمل قطعه قطعه وانزل بيها، ما خليهمش فوق بعضيهم كده عاملاهم الكفر وبعد كده ابتدي اقلي، لا، كل واحدة اغلفها انزلها على طول في قلب الزيت. شايفين ادي القطعة التانية اهو، يعني لو حطيتهم فوق بعضيهم النعكشة دي كلها هتروح وهتلاقيهم يطروا. اديني كده حطيت ال3 دبابيس فاول باول طبعا بحطهم على طول في الطاسه. اهم حاجه بقى التسويه، لازم تبقى على نار عاليه اول ما تحطيها دقيقه كده، وبعد كده تبتدي تهدي النار تبقى متوسط عشان تستوي مظبوط، ما يبقاش من جوه اللحم ني او في اي دم. اوكي، بسيبها قد ايه بقى في التسويه؟ بسيبها كل مدة التسوية حوالي 12 أو 15 دقيقة، يعني بحوالي بسيبها مثلا 7 دقايق أو 6 دقايق على الجنب، والجنب التاني ابتدي اقلبه زي ما انتم شايفين كده. اديها برضو حوالي 6 دقايق او 7 دقايق، وبعد كده ابتدي اشيلها. كل ده على نار متوسطة، ولكن في الاول تبقى النار عالية اول ما بنزل، ويكون لازم الزيت يبقى سخن. شايفين الشكل عامل ازاي كده؟ هي استوت 100%، شكلها حلو، محتفظة بالنعكشة بتاعتها، الكفر متماسك مش موقعش في الزيت ولا اي حاجة، وكمان اللون تحفة، لونه ذهبي رائع زي ما انتم شايفين. تمام، هنزل بقى الدفعة التانية برضو على نار عالية وابتدي انزل. بصوا بنزل على طول، بعمل الكفر وانزله على طول. وادي بعد ما خلصت الكمية بقى، شوفوا انا كنت بطلعها على ايه، ما بطلعهاش على ورق مناديل. اي صينيه عندك او اي صاج، وحطي ورقه زبده وحطي عليها الشبكه وطلعي عليها زي ما انتم شايفين كده. تعالوا نشوف بقى ونسمع القرمشه. شايفين الكفر مقرمش ومتماسك ازاي؟ رائع جدا، واللون تحفه. بصوا عن قرب شكلها خطير، تحفه. ما خدتش مننا وقت خالص في التسويه زي ما بقول لكم كده، حوالي ربع ساعه او 12 دقيقه. طبعا لو عملتي في حله اكبر او صينيه اكبر ممكن تاخد الكميه اكتر. تعالوا نشوف بقى من جوه شكلها عامل ازاي. شايفين الكفر متماسك مش اتخلع بسهوله. بصوا اللحم من جوه لحد العظم، فتحت لكم اهو اللحم مستوي
طعمها تحفة، التتبيلة من بره رائعة واللحم من جوه طعمه متبل وحلو، والكفر بتاعه مقرمش ومتماسك وما هواش تخين قوي ولا رقيق. شايفين اللحم مستوي كله، مفيش اي دم ولا اي حاجة في العظم كله، وكله طعمه رائع. في النهاية أتمنى الوصفة تكون عجبتكم النهاردة، وشكرا لمشاهدتكم. لو انتوا لسه موجودين معايا في الفيديو ما تنسوش اللايك والشير، وجربوا الأكلة البيتي مضمونة الزيت والآلية وكل حاجة. وإلى اللقاء في فيديوهات جديدة.